السلام عليكم الطلبة والطالبات. اليوم غادي نبداو في الشرح ديال الموديل ديال ميكانيك دو بوان بالنسبة ل SMC1 و SMP1. اليوم غادي نبداو بالسيستيم ديال لي كوردوني اللي هما مهمين جدا في هذا الموديل اللي غادي يعاونكم باش تفهموا موديل ديال ميكانيك دو بوان، وبالنسبة للميكانيك دو سوليد في اس 3 وميكانيك اناليتيك في 5. اذا عندنا لي كوردوني كارتيزيان اللي كنخدموا بهم في لاباز اكس يكريك زد، وبالنسبة عندنا لي كوردوني سيلندريك، وعندنا لي كوردوني سفيريك. اذا اول حاجه غادي نبداو بلي كوردوني كارتيزيان. رسمنا واحد الغوبير اورتونورمي ديريكت اللي لا باز ديالو اي جي كا، و لو بوين ام اللي غادي نحسبو لا بوزيسيون ديالها. لي كوردوني كارتيزيان اللي هما اكس يكريك زد، لا باز كارتيزيان ار اللي هي اي جي كا. اذا باش نحسبوا الاحداثيات ديال ام غادي نديرو الاسقاط سور لو بلان او اكس يكريك. هذه هي اكس ديالنا وهذه هي يكريك، وهذه الاسقاط سور لو بلان زد. اذا او ام كتساوي اكس سويفون اي بلس y suivant j plus z suivant k. هذه هي لا بوزيسيون ديال او ام. دابا غادي ندوزو نحسبوا الفيتاس ديال او ام. كنخدموا بلي ديريفي الاشتقاق ديال باش نلقاو الفيتاس ديال او ام ديال البوان ام. غادي نديرو لا ديريفي ديال الفيكتور بوزيسيون. اللي هو كيساوي لا ديريفي ديال او ام سور دو تي بارابور ا ار. اذا درنا لا ديريفي ديال اكس بارابور ا تي سويفون اي بلس اكس لا ديريفي دو اي سور دي تي بارابور ا ار plus d de y sur dt suivant j plus la dérivée de y fois la dérivée de j par rapport t dans la base r. إذن la dérivée de z par rapport au temps suivant k plus plus z fois la dérivée de k par rapport au temps dans la base cartésienne r. إذن كنعرفوا بلي les vecteurs i j k sont les vecteurs unitaires de la base ديال la base r. إذن la dérivée ديال i par rapport au temps dans la base r كتساوي la dérivée de j sur la dérivée de t dans la base r اللي هي كتساوي la dérivée ديال k sur la dérivée de t dans la base r égale à 0. لحقاش i j k sont des vecteurs constantes dans la base r. إذن v de m par rapport à r اللي هي كتساوي x point la dérivée de x
par rapport au temps هي x point i plus la dérivée y هي y point j plus la dérivée z هي z point suivant k. هذا هو الفيتاس ديال point m dans la base cartésienne. D'abord, غادي ندوزو l'accélération gamma de m par rapport à r. Alors, l'accélération اللي هو كيساوي la dérivée de v de m par rapport à r اللي هو كيساوي la dérivée seconde ديال vecteur position au m sur dt par rapport à r. إذن بنفس الطريقة جاما اللي هي كتساوي غادي نعاودو لنفس الطريقة اللي هي دي دو اكس sur dt suivant i plus la dérivée seconde dérivée الثانية y suivant j plus la dérivée seconde par rapport au temps de z suivant k. إذن l'accélération gamma l'accélération ديال point m اللي هو كيساوي x de point suivant i plus y de point suivant j plus z de point suivant le vecteur k. إذن هذا هو l'accélération ديال point m dans la base cartésienne.